بكتب شعر عمي وشعر غنائي. القصيدة اللي هقولها اسمها نص الحلم. نصي الحلم. انت الجميلة المبهجة، انت الحلول للأسئلة، انت السماء وانت القمر حواليك نجوم متزينة، انت الوحيدة المؤمنة ان انت نصر المعركة وان اختيارنا لبعضنا بالصدفة من ربنا. يا ملهمة الموهبة، يلي انت اصلا معجزة من ضمن كل المعجزات، في الشعر او في الدندنة عاوزك تكوني مأذنة علشان اكون بيكي امام، تسمعيني بحرفنا اخدك في حضني اسرع فنان. يلي انت يومي ويومي مش ليا، انا عشت يومي بيومي عشان تكون انت ليا، فما تبخليش صوتك مزيكا بتحل السينيو للاغنية، فما تقفشيش وتقولي ليا لا مفيش، ده انا عيني تعمى لو عشت يوم وما شفتكيش، خدت قلبي وعشت بيه واما جاتلي واحدة تانية قلت لا انا معيش، فما تقفشيش. ياللي انت شبهي وانا شبهي، البحر ده صياد خلاني اندهلك وتكوني من اهلي واكون انا اهلي. ياللي انت شبهي وانا شبهي، من صغري وانا بالشعر بغزلك وبين قوسين اكتب حبيبتي تشبه قلب او حتى تشبه حبيبتي ملهاش زي، تكشف عظمك نهار حبيبتي زي الضي، تكشف عظمك نهار حبيبتي اصلا زي اقواس قزح في الجو، واختم بان انت يا حبيبتي نص الحلم، يا حبيبتي نص الحلم. والله انت نص الحلم.